بالنسبه اللي بغى هذا الكيت هذا غادي يلقاه عند السي حسن. غادي نخلي لكم التليفون ديالو. اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. نهضروا لكم على كيد اوفرتور بوني ديال الكاسكيطه. اوفرتور بوني ديال الكاسكيطه اللي هي هذه. هاد الخدمه هادي ديال هاد البي هذا، لان هاد البوني هادي كتكون هاد البروميير كوتور، الخياطه الاولى مديوره. من بعد كنبغيو نخدمو هاد لي دو سير بيكاج بالدوبليكوي، ولكن خصنا هاد لا كوتور هادي تحل الوسط، لان كتكون مخدومه على 5 ملم ولا 6 ملم، وكتحل بحال هكا باش ما يجيش الغلط. فوالا كتخدم تحل بحال هكا باش ما يجيش الغلط. وعاد تيجي هاد البي هذا تيغطي لنا ديك الملاقيه باش كتجي الكاسكيط فينيه بحال هكا. معرفتش واش كتبان لكم في الكاميرا، ولكن هنا سي اون بوند. فوالا دو كوتور، هذا تيسو وهذا تيسو، وهذه لا بوند. بون باش تخدموا هاد الخدمه هادي، اول حاجه خدمنا على السيبور ديال الدوبليكوي. بالنسبه لا فيكساسيون خدمنا هاد المورسو دو طول 15 ديزيام هو اللي غادي يلصق هنايا، لصق بار دو فيس ديال 5 هنايا. درنا هاد الباساج تونيل، لان هاد البي هذا ماشي كيترومبليا، غير بي مخدوم بريفابريكي، دونك تيخرج غير دروا هكا نيشان. وعاد خدمنا درنا هاد لوني هذا الطول عالية هنايا، عليناها ب5 ملم. وهادو لي بليير اللي كيحلو لنا لو بوني، لي بوني كيركبوا بلي فيس هنا ريغلابل. درنا له جوج ديال لي فيس باش ما يبقاش يتحل، اون فوا يتريكل يتفيكسا مزيان. سي ضروري باش يتفيكسا مزيان. وهنا تنخليو جوست ليسباس منين يدوز التوب. باغ اكزومبل هاد هو مثال، هاد التوب هذا بوحدو اللي غادي يدوز هنايا، يعني الخياطه غتمشي فوق هاد لوني هذا اللي درناه. شفتو هاد لوني هو تيبان من هنا من القدام، يمشي فوق هاد لوني هذا باش لو تيسو يتحل هاد الجهه، وهاد لو تيسو يتقلب لهاد الجهه، وهادي تقلب لهاد الجهه، وعاد تيغطيه هاد البي هذا باش تيجي بحال هكا وما كاينش الغلط، لان التوب تحل لهاد الجهه ولا هاد الجهه. دونك ركبوا البياسه الثانيه باش يبان لكم الكيت كيف راه داير. الركزاج ديالو راه ما صعيبش، هو واحد القضيه السباس اللي غتخليه هنايا هو اللي غتخليه هذاك. من الاحسن اون فوا تريكل هاد لوني هذا يجيك في لو ميليو مع لا بلاك، مع هاد لو ميليو ديال لا بلاك يجي معاه هاد لوني هذا. اون فوا كتريكل بار هاد لي دو فيس، كتريكل من الفوق. باش تريكل من الفوق كتخلي لو باساج دو تيسو جوست سكيل فو باش التوب الاخر ما يطلعش. دونك باغ اكزومبل غادي ندير ريغليت وغنفيسي. دونك هنايا تيبقى جوست لاسباس اللي غادي يدوز منو التوب. هنايا لا ميم شوز،
ناقص لو باساج ديال التيسو. ديك الساعة في الخدمة تيسهل اليد. هذا تيكون ريكو في الدوبلي خلاص لابلاك راه خلاص لابلاك باينة. هاد البوني كيتحل هاكا، يفوا تتحط الخياطة هنايا، كتعرف بأن لو بوني راه غادي في الميليو، لأن عندك هنا كتحس بداك لو ني، كتحس بداك لو ني، و ميم طون هاد لي ليافر هادو تيتقلبو واحد لهاد الجي وواحد لهاد الجي. غير هو واحد القضية هنايا، الثوب عندي مقطعش مزيان، مخدومش مزيان والثوب رقيق، معاود في الخدمة. يفوتي تحل هنا تيبان غادي، يفوتي تخدم مع هذا تيتمونطا او ميم طون. تيتمونطا او ميم طون بالدوبليكوي والثوب محلول. وهاد البيي كيغطينا لو طرافاي لينا. بالنسبة اللي بغا هاد الكيد هذا غادي يلقاه عند السي حسن. غادي نخلي لكم التليفون ديالو، نخلي لكم التليفون ديالو. بالنسبه لي ميزور ديال هاد لومبياسمون نخليهم لكم في الرابط. كنتمنى نكون فتكم بشي حاجه، وريتكم شي حاجه، وحتى السيونس الجايه ان شاء الله.